سمعونا القرشة التركية، الشيبس التركي. ما له صوت. شايفين هذه البطاطا؟ لازم هاي المي. روحي صديقتي أنا. أكلنا أول صينية، ثاني صينية قربنا نخلصها. مرحبا، كيفكم؟ رجعنا لكم بفيديو جديد و vlog جديد. يا اولاد، اليوم بدنا نصور vlog تحدي، اين شيبس اطيب، الشيبس السوري ولا الشيبس التركي؟ يعني انتوا ايش برايكم؟ السوري. طيب خلي يكتبوا لنا بالتعليقات ايش بحبوا اكثر شيء، الشيبس التركي ولا الشيبس السوري؟ هلا. جاهزين يا اولاد؟ هلا رح تنقسموا فريقين. ماشي. نور وميرا بدهم يروحوا لعند السوري يشتروا شيبس السوري، ونحن انا وبلقيس واسلام ومريم بدنا نروح نشتري الشيبس التركي. موافقين؟ موافقين. مستعدين؟ مستعدين. يلا نبلش. يلا اجوا معنا. طلع عجوزي، بدنا نفوت نشتري بطاطا تركية. جاهزين؟ خلص على كيفكم مشان نسوي التحدي الكبير. التحدي هنا هو يعني البطاطا التركية ولا البطاطا السورية؟ طيب. احكوا للكاميرا، ايش تتوقعوا انتم؟ البطاطا السورية اطيب ولا التركية؟ سورية. قولوا لهم حطوا like، like وشكرا. انت اختاري نوع، كل مين رح يختار نوع، okay؟ قيس، هلا انت اختار نوع شيبس وكل وحدة بتختار نوع، ماشي؟ okay؟ يلا اختاري. البليلة. طيب حطيه. مريم. هذا. أنا بختار هذا. انت اخترتي هذا، يلا حطيه. مريم انت ايش رح تختاري؟ اختاري. مريم انت ايش اخترتي؟ شطورة، يلا امشوا. نشتري غير نوع. مريم خلصتي شراء الشيبس؟ wow صار عندك كمية كبيرة، يلا تعالوا. هلا نحن خلصنا شراء، هلا نروح ندفع ونروح على البيت. اول فريق اجى وجاب الشيبس السوري. هلا بدنا نستنى ثاني فريق حتى يجيب الشيبس التركي. طيب بنشوف بنشوف، حطوهم هون. هدول مني. الفريق الثاني، الفريق التركي جاب البطاطا التركي. هلا يا تركية، هلا يا تركية، هلا يا تركية. فرحانين كثير مبسوطين. هلا يا سورية، هلا يا سورية. وهلا بدنا نفتح البطاطا، جاهزين؟ جاهزين. هلا فريقنا بلش. الفريق السوري البطاطا السورية بده يفتح ويفرجينا ايش جابوا بطاطا. طبعا البطاطا السورية طبعا تركي. طيب افتحوا لنشوف ايش جبتوا. يلا الفريق السوري افتحوا لنا شو نشوف ايش جبتوا بطاطا سورية. لك فرجينا فرجينا. يلا حطونا على الطاولة. ليش اخترتي هدول؟ لأنه هدول طيبين برأيي أنا. اين هو اطيب واحد؟ هاد. طيب وميرا؟ أنا تبع هاد تبع الفشار، بس ما طيب كثير. نور قالت لي جيبيه لأنه ما كان في كثير أنواع. هاد ما بعرف شو، ما مكتوب. فستق مبين عليه. هاي بالكشة. ما بعرف. ياباني. ياباني؟ إيه. ياباني بس صنع السوري. يعني نكهة يابانية. يلا لسه سلطة. لا هي بيتزا. بيتزا. والله التشكيلة حلوة، ما يشبه شيء. الزعتر. دوربي أيام زمان. باربي. ديربي مو باربي. ديربي أيام زمان. ده أيام زمان. وهاد زعتر. فرجيني هاد زعتر، يلا حطيها لنصورا. وهي التشكيلة يلي عنا، تشكيلة الشيبس السوري، بيتزا، ياباني، ديربي، زعتر، ليمون، بوشار. بوشار بالثوم. tomato tomato كاتشب. tomato tomato. زعتر زعتر. وهي التشكيلة السورية يلي طلعت عنا، وهذا الفريق يلي جاب الشيبس السوري. نحن طلعنا ما لقينا كثير هدول الانواع، في كمان انواع بس انه ما لهم يعني. وهلا عم نقلب على الفريق التركي. جاهزين؟ جاهزين. الفريق يلي جاب الشيبس التركي يقوم يفرجينا ايش جاب. هلا هذا تبع سبونج بوب. طيب غيره؟ هذا تبع الأميرات. وهاي كمان النكهة الصينية. وهاي تبعت مريم النكهة. نكهة. مريم يلا طالعي ايش جبتي انت بالكيس؟ وهذا تبع ال domates. Wow هاد بالبصل والثوم. يلا حطيهم مريم. واخر شيء هذا تبع النكهة بليلة. البليلة. هاي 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 جبنة سوا. مريم ايش ضل عندك؟ بليلة؟ هاد بالايش؟ بليلة. وهي التشكيلة التركية. وهذا الفريق اللي جاب الشيبس التركي. تركي يا تركي هلا هلا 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 يا تركي هلا هلا. طيب وهذا الفريق التركي اللي جاب الشيبس البطاطا التركية. وهلا بدنا نخلط الشيبسات السورية والتركية مع بعض. جاهزين؟ جاهزين. الفريق السوري خالو والفريق التركي. رح نفتح البطاطا السورية. وهلا رح نفتح البطاطا التركية. هلا بدكم تفتحوا البطاطا هون وتخلطوها مع بعضها. هون البطاطا السورية وهون البطاطا التركية. يلا بلشوا. طبعا تبعتنا اكثر طلعوا. هاي صينية الشيبس السوري. وهي صينية الشيبس التركي. اعطونا رأيكم بالتعليقات. يلا كلوا. يلا هلا كلوا اعطونا رأيكم. مريم مش حبيتي الشيبس السوري ولا التركي؟ الشيبس التركي؟ يلا كلوا. هذا القلب من عند التركي. بس من هذا لا ما بصير. نور ايش حبيتي اكثر، الشيبس السوري ولا التركي؟ تركي انا بحب، بس هلا حاليا كمان هدول طيبين الاثنين انا بحب. حتى انا بحب التركي. تركي النكهة السورية كثير طيبة. شربوا زيادة السوري والتركي قلب لبعض. على فكرة نحن ايه بس هذا تحدي يعني ما له. على فكرة نحن ما ناكلهم كلنا، نعطي للجيران. حبيتي مريم؟ طلع انا لما ادوس هيك بصير قد مريم حتى اكبر. ميرا شلون الوضع؟ نور؟ انا full. بلقيس؟ Full. I like. اسلام؟ Like اشتراك. حطوا لنا like واشتراك لانه كثير عذبنا. هذا التحدي احلى تحدي بالعالم. حبوا هذا التحدي الاولاد كثير. بس حطوا لنا like واشتراك لانه كثير تعبنا بهذا الفيديو. سمعتوا يا شطورين؟ حطوا like واشتراك. يلي ما بيحطوا لنا like bye. مشتهية أعزم مشتهية أعزم كل المتابعين يبركوا هون ياكلوا معنا. تفضلوا يا متابعين. السفرة جاهزة. السفرة جاهزة، تفضلوا. إذا ما يا أولاد سمعونا القرشة السورية، قرشة البطاطا. طلع. مريم. طمعكم. هذا ما بصير، ما حط. هات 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 هات. حب؟ لا تاكلي حب. لا لا، انتي نكهة التركية. روحي على التركية، الكل حب النكهة السورية. انا برايي النكهة السورية بتفوز. نحن الطيبين، نحن أطيب. طلعوا هاي أكل. سمعونا القرشة التركية، الشيبس التركي. ما له صوت هذا. شايفين هذه البطاطا؟ لازم هاي المي. روحي تصبي انت اين. ما اسمع اسمع. هاي البطاطا السورية، اسمع. شوفوا شكلها. اسمع. كل شوي بقلك. وهي البطاطا التركية، شوفوا شكلها. وين وهي النكهة القرشة. الصينية؟ عنا القرشة بلقيس، سمعينا القرشة. أنا أسمع لكم قرشة السورية. مريم سمعينا القرشة. ديربي أطيب شيء. خلاص تعال. أطيب نوع حبيتوه؟ ديربي. هات هات هات. ديربي. إيه. ها. نشوف الصورة هيك من العيلة. أطيب نوع حبينا هاد. بوشار. أنا لا، أنا أكثر ديربي. أنا أكثر هاد ديربي. هذا طرف بس بياكلوا من طرفنا. لأنه البطاطا السورية هي اللي فازت. صحيح. أنا قلت من الأول، نور قالت تركي أطيب. هذا انتي؟ طرفنا، انتوا طرفكم هذا. ممنوع حدا ياكل من طرف الثاني. اما هي عادي عليها. هذا التمساح، شوفوا شلون بناكل فيه البطاطا. فرجينا اياه على الكاميرا. هيك. افتحي وسكري. يلا. طيب كثير. كثير طيب. كثير ما يقدر. أكلنا أول صينية، ثاني صينية قربنا نخلصها. ما شاء الله مسحتوا الصواني مسح. حبيتوا هاي التجربة؟ ايه. استنونا بتجارب جديدة. وهيك كان فيديو اليوم يا جماعة. أكلت لأنه استنونا بتجارب جديدة. قلنا كمان بالتعليقات ايش نعمل كمان. واكتبوا لنا ايش التجارب اللي بتحبوا نسويها. حطوا like واشتراك وفعلوا زر الجرس. Bye. رح نغني لكم غنية مشان نهضم الاكل يلي اكلناه. كله. رح نغني لكم غنية تركية. واحد، ما دام وقفوا وقفوا، ما دام التركي خسر رح نغني له مشان ما يزعل كثير. يلا.